نتاعي جاي زبدة ولا ما جاش زبدة. الحقيقة منظرها حاجة مش لازم خبز، فك علينا يسمم الخبز. هباء. نذوقوا الكبده هايلة بالحق، هذه على الطريقة التقليدية والزمنيه. نعديو للكمونيه نتاع امي فضيلة. والكمونيه جاو les ingrédients تاعها. باش نستحقوا apparemment الكمونيه نتاع امك فضيلة معمولة بالطماطم الفرشكه ولا المدشه. donc خديت هذيا نتاع صبره على خاطرها concassée مدشه طماطم فرشكه وزيت مفوحه بالثوم. عندك اللحم اك الزوائد هذوكم نتاع اللحم ومعاهم شوية هبره. donc هوني عندنا شوية كبد، شوية هبره، شوية قلب، شوية كليم، شوية جو، نوعنا فيهم حسيلو الثوم، الفلفل، شوية كمون، شوية هريسه عربي. peut-être ما نسحقوش ما علاش نجيب فيها. نبداو توا في الكمونيه نتاع امك فضيلة. يا سيدك يا بن سيدك، الكمونيه تحب الزيت ولازمها تشيب سله سله. هوني باش نحطوا لها الثوم اللي يبدا مهروس فوريا بالوقت، ما مش برشا برشا، ما تكثروش برشا الثوم. باش نحطوا لها قرين فلفل تويكا باش نقليو هذوما مع بعضهم. وانا نتصور السرة اللي هي اكل حبه تقليه بالقدام الاول ومن بعد تخليه يقر زيتو. التشتيشه نتاع الزيت والفلفل راهو حاجة اساسية عندي، خاطر هذاك يبنن الماكلة على الاخر. entre-temps الزيت نتاعنا قاعد يتقلى فك الجو هذاك الكل. احنا هوني باش نفوحوا اللحم. انا هوني عندي اللحم بقري، donc باش نحط له شوية تابل وكرويه، يا بلاش. باش نحط له شوية ملح وباش نحط له شوية كركم. الكمون نحطوه في الاخر بالكل مش من الاول. فما طريقه ذي وفما طريقه اخرى زاده هكا عتيقه شوية كما تقول مدام فاتن، نعطيها bisou نتاع برخ فلف، اللي هي يا سيدك يا بن سيدك يحطوا اللحم والكل ويحطوه يغلي في الماء نتاعو. انا نوريكم الطريقة هذه الساعة ومن بعد نحكي لكم على الطريقة الاخرى. donc هنايا شفت الزيت يتشتش، نحطوا له اكل واحد كله. توا حطينا شوية فرينه. علاش حطينا الفرينة يا سيدك يا بن سيدك؟ باش اول حاجة اللحم نتاعنا ما يشدش اللوطه في وسط الطنجره، وثاني حاجة تولي الصوص عاقده شوية كي تجي ما تجيش ياسر ماء. وتوا نقليوهم الكل شيء مع بعضهم، نقلي الدنيا الكل. هي بالحق راهو بنتها فك الزوائد هذوكم، خاطر الاكل قلب وكل واحد يسيبوا المطعم نتاعو يعطيو هكا des saveurs ياسر بنين. في المرحلة هذه خلي يزيد يتشتش شوية. باش نحضر هوني الطماطم المدشه نتاع صبره. باش نحط مقدار مغرفتين كبار هكاكا باش تجي الصوص عاقده شوية هكا، تجي كيفاش يقولوها، استنى نقول لك تجي عاقده. فما كلمة اخرى ما لقيتيش. هذه شنو حوالها؟ هذه امورها واضحة. الشكشوكه طابت يا جماعة في لحظة من زمان. باش نحطوا لها كان العظم. هوني باش ناخذوا المغرفتين نتاع طماطم صبره. voilà حطيت لي مغرف. انا شفت هوني مثلا مانيش نزيدها الماء باش نخليها هكا الماء نتاع اللحم والكل يطيب فيه. شنو حوال شكشوكتنا نتفقدوها؟ هيا طاب مازالت لما حاله فيها شوية ماء. شكشوكة عزه ولا مش شكشوكة عزه هذه؟ كيما تخيلتوها ولا مش كيما تخيلتوها؟ خلي juste يتقلى هذا شوي ونقلبو، نخليوها الكمونيه تطيب ونجبدو هذيك باش نفقسو فيها العظم و coupé. باش نعملو تفقيده على وين وصلوا. هذه هيك قاعدة تطيب سله سله، نقصت عليها والشكشوكه طابت جوها باهي. قصيت على الشكشوكه حتى تطيب الكمونيه. اخر وقت باش نزيد نحل عليها نفقس العظمات ونتعداو للي من بعد. استنيوني juste نمشي نهز هذوما نركح ال plan de travail نتاعي ونرجع لكم. اي رجعت لكم. الكمونيه نتاعنا قرت زيتها سله سله. هنايا باش نجي باش نحط لها زوز جرينات فلفل، شفتوا محليهم قد صغار، نحطهم في زوز ونحطهم. وهنايا bien sûr ما ننسيوش كمون puisque هي اسمها كمونيه. voilà بزيت كمون، بزيت كوبون، بزيت كمون، مش هكا يعمل سبوي. اش بين نحط في الملح؟ ليه juste نحط شوية فلفل اكحل هكا وتبدا ريحتها فيه وحفك الدار. ملا اسبوع ايش عمل فينا والله. وملا شوف لي حل بالحق. ملا sitcom ما يموتش، خلى العباد تتفرج شيء من 2006 ولا 2007 هكا دليل. معناتها c'est un phénomène، c'est un phénomène. وعاودت شعلت على الشكشوكه نتاعنا. علاش؟ باش نحط فيها العظيمات puisque هي ديما عزه راس ورويس، donc نتصور يحطوا زوز عظمات وزوز بلاوات احنا باش نخليهم في هذا. خالتك جنات ما تحبش حتى المعون برشا باش ما تقعدش تبذر الماء. والله نقول لكم حاجة، ساعات واحد لازم يبدا كي خالتي جنات باش يقتصد وكل شيء. توا باش نزيدوها كرشه المعدنوس ورشه البصل، ومن بعد اللي باش يحط في صحنه يحط. كمونيه ولا مش كمونيه؟ نتاع امي فضيلة ولا مش نتاع امي فضيلة؟ صحيح ولا ليه؟ قولوا. تويكا باش نحطو كعبتين العظم، juste الكمونيه من بعد نحيو لها الخطا نتاعها، انا ما نعرفش علاش عاودت حطيت هذه الاولى وهذه الثانية. والريحه بنينه تشره. ملا شكشوك تعزه، bien sûr حطيت ملح شوية فلفل هكا، وملا كمونيه نتاع امي فضيلة، وكل الطماطم اللي زدناها شفتوا جات زعره ما جاتش مطمطمه. كهو وكل قلب وكل الفازات الكل، بالحق حاجة رعب. تيبي تيبي طابت طابت. تويكا انا باش نفرغ الكمونيه نتاعي، ريحتها فيوحه، نودكم ولا نشهيكم. الله الله على الكمونيه، الله هذه هي. donc انا الحقيقة تخيلتها هكا، متصورة باش تطلع هكا، ريحتها فيوحه برجولية. ملا كمونيه، نحطوا لها جرين فلفل. ما نجموش نعملوا كمونيه من غير المعدنوس ومن غير رشه البصل.